الحين راح أبطل هذول الثري بلايند بوكسز. هذول الاثنين خذيتهم من مينيسو. كنت ناوية أبطلهم، كل مرة أقول بعدين بعدين بعدين، البعدين صار الحين. هذا البلايند بوكس لقيته بكليرز، كنت رايحة مع أختي الصغيرة وشفت هالبلايند بوكس، حيل عجبني. وايد حبيت المخمل، إنه في تكستشر مخمل عليهم، وأشكالهم هم حلوة. ما أدري، أول مرة أسمع بهالبلايند بوكس، ما شفته من قبل، اسمه كوينيز. فإذا طلعت أو إذا طلع الفكر حلو، احتمال كبير أروح أشتري واحد ثاني إذا كانوا موجودين، لأن ما كان في منهم وايد، يعني كم حبة. خلينا نبطل أصغر واحدة اللي هي هذه مالت سانريو، اسم الكولكشن رابتس. أتوقع كلهم يعني لابسين كوستم أرنب. هذه أشكالهم. بالنسبة حق شنو ودي يطلع لي، ودي واحدة من التوين ستارز وماي ميلودي وكورومي بعد. خلينا نشوف حظي. اوكي، طلع لي كيكي كيوت. طبعا هذا التكستشر ماله مخمل وايد حلو، والفقر شوي ثقيل. الشكل حلو، تفاصيل الوجه يعني بسيطة، ما في وايد تفاصيل، بس المخمل وايد عجيب. عندي مشكلة بس واحدة مع المخمل، يعني وايد أحب الفقرات اللي تكون مخمل، إن تمسك الغبار، فتنظيفها شوي يحتاج شغل، بس overall حلوة. طبعا لازم معاها الكرت مالها. انزين، الحين نبطل البلايند بوكس مال سنوبي. هذول وايد حلوين، يكونون على شكل كتاب يتبطل وداخله مثل يعني سين معين، فأحب اللي يكونون كذي. ما في وايد منهم، يمكن أكثر شيء ودي فيه الطبخ اللي هو الكوك كوزينير. هذا هم الديتكتيف شكله حلو. طلع لي البنفسجي اللي هو أتوقع الماجيشن، أي الساحر. هذا اللي قلت لكم عنه، إنه يكون شكله شكل كتاب ويتبطل كذي. طبعا لازم أركبه. أوكي، هذا الشكل. الطاولة ما تثبت، لازم أحطها كذي. وهم نفس الشيء الصندوق السحري هذا ما يثبت. يمكن أنا أحب أثبت الشغلات هذه بصمغ عشان ما يتحركون. أنا ما أحب لما أحطهم على الرف بس هزة بسيطة كل شيء يطيح. بس الشكل وايد حلو كذي. ممكن نتسكر الكتاب كذي بعد، وحجمه هم حلو. هذا الصندوق الثاني خلصنا منه. الحين حق صندوق كويني. هي طبعا في وايد أشكال هني، بس اللي حيل ودي تطلع لي اللي على الصندوق نفسه هذه. وفي هم كم شكل، يعني هذه اللي على شكل موز، في واحدة على شكل مخلل بيكلز. نشوف. اوكي، الباكجينج وايد حلو. اي صح، نسيت اقول شغله. البلايند بوكس هذا معاها صندوق بلاستيك عشان احط الفقر داخلها، فهم هذه وايد فكره حلوه، عشان اذا شريتوا اكثر من وحده تقدرون تصفونهم كذي بشكل مرتب. اوكي، ما اتوقع طلعت لي على
العلبة اوكي ما يبين للحين. بطل كذي. باكجينج عجيب. شنو هذا؟ ما ادري شنو هذا. اتوقع هذا كرت الفيجر نفسه، نفس هذه، بس مغطينه عشان ما نعرف شنو الفيجر اللي حصلناه. اوكي. اوكي ما طلعت اللي ابيها، بس طلعت هذه. انت شنو اسمك؟ خلينا نشوف. اسمها كوين اوف كات نابس، واللي ماسكته الحوض، حوض سمك في سائل يتحرك داخل. اهم شيء هذه الغيمة اللي فوق، ما ادري شنو يسمونها، هذه فيها السكeleton مال السمك. هذه العلبة البلاستيك اللي تي مع الفيجر. وايد مرتبة. لا لحظة، لازم ادسها شوي كذي. عجيبة. هذول الفيجرات اللي حصلناهم اليوم، الحين نحطهم على الرف.
Is this outside? The vantage point. I can't see anything. Yeah. Or right. So, I'm at somewhere behind here. Okay, here we go. Alright, this is us. You got 2 days till death. You got plenty of time to.